Bonjour tout le monde. اليوم جبت لكم لا روسيت نوجدوا لي فون دو تارت سالي. هاد لي فون دو تارت تقدروا ديروهم باكيت اي كوم تقدروا ديروهم دي تارت مدورين. انا نعطيكم لا روسيت كيفاش تحبوا توجدوا ان كونتيتي تقدروا تخبيوها في الكونجيلاتور. لو جور اللي تحبوا ديروا لي سالي تجبدوا لي فون دو تارت وديروا لي سالي تاعكم. هنا حندير اون بتيت كونتيتي. هنا عندي لا مارغارين، انا توجور نستعمل هذه، لازم تكون طريه. البيض ديروا 3 حبات بيض. هنا 3 حبات بيض، كي حندير لا مواتي ندير 2 حبات بيض. الوغ نتوما تبعوا 250 غرام تاع لا مارغارين، ديروا 3 حبات بيض، ديروا 1 كوياره كافي تاع الملح، وديروا 1 كوياره كافي تاع السكر. وعندي الفارينه 350 غرام تاع فارينه. هنا لا مارغارين تاعي نطريها شويه. هنا نحط البيض ديالي، نحط بوحده بوحده. هنا نزيد نحط لا دوزيام. هنا نحبط في لي باغوا. هنا مازال نزيد نضرب باسكو البيض ديالي مازال ما دخلش مليح في لا مارغارينا. هنا نحطو لا كوياره كافي تاع الملح ولا كوياره كافي تاع السكر. فوالا دوك هنايا نحطو الفارينه اللي قلنا 350 غرام تاع فارينه، نحطهم على خطره. هنا نروح بلا بروميير فيتاس حتى نشوف الفارينه تاعي تخلطت مليحه. هنا نحبط في لي باغوا. لاباط تجي بزاف طريه. شوفوا لاباط كيفاش تجي بزاف طريه وتجي هايله. هاد لاباط تاع لي فون دو تارت سالي. هنا شوفوا لاباط تاعي ما درتلهاش لا لوفر شيميك باش كي ديروهم في لي فون دو تارت ما يتنفخولكمش. فوالا شوفوا لاباط كيفاش تكون. دوك هكذا امبوسيبل نخدم لي فون دو تارت. واش لازم ندير؟ نجيب فيم اليمونتير، لازم لاباط تاعي نخليها تريح، نديرها فريجيدير ساعه حتى لساعتين تشد روحها مليح باش نقدروا نفاصونيو لي فون دو تارت. هاد لا روسيت ما تطلبش بزاف لي زانغريديون وتجيكم سهله توجدوها. فوالا نحطها واحد ساعه ولا ساعتين ونعاودو نقولوا لكم نفاصونيو لي فون دو تارت تاعنا. فوالا ولينا لكم، خليتها زوج سوايع في الفريجيدير. فوالا دوك هنا شوفوا لي ميني باكيت، وعندي هاد لي مول تاع لي تارت. تقدروا ميم تستعملوا هاد لي مول اللي يجوا كبار. انا ما نحبش نديرهم كبار، نديرهم صغار. ولا درتيهم كبار كي تاكلي حبه تشبعي، بصح كي ديريهم صغار تاكلي 2 حبات 3 حبات. هادي بور لي ساليه. الوغ نجيب الفارينه. انا ما تخافوش كي ديروا لا كونتيتي تاع الفارينه، ما تخافوش باسكو فيها لا كونتيتي تاع لو غران مليحه. انا الفوق تاعي راني شعلته على 180 درجه مئويه. طون دو كويسون هنا نطيبوهم ابلون باسكو ديروا في بالكم كي تعمروهم بلا فارس يعاودوا يولوا للفوق. الوغ لازم نطيبهم ابلون. فوالا
ندير 7 في الفرينه هنا، فاصوني مليح باش لي فون دو طارت ما يحبطولكمش. ندير توجور 7 في الفرينه خاطش لاباط تلصق. فوالا بيان سور نتقبوهم هما ما يطلعوش باسكو ما فيهمش لا لوفور، صح فيهم البيضه. لي شوت نضمها مع لاباط جديده ما نعجنوش. دائما ندير 7 في الفرينه ونفاصوني مليحه باش لي فون دو طارت ما يطيحوش. فوالا نقبوهم في الوسط. فوالا دوك هكذا نكمل كامل واش قعد لي ونديرهم في البلاطو وندخلهم للفوغ على 180 درجه مئويه. كما قلت لكم نطيب لي فون دو طارت تاوعي نطيبهم ابلون، الوغ كي يطيبوا نقولوا لكم ان شاء الله. فوالا لي فون دو طارت اللي درتهم معكم اليوم شدوا لي طون دو كويسون 10 دقائق. كاين غفلت عليهم تحمروا لي شويه، خداو شويه تحميره مي سي با ميشون. هنا درت معكم لي فون دو طارت سالي، تقدروا ديروا ان كونتيتي كبيره. انا عطيت لكم لي زانغريديون كي ديروا 250 غرام تاع مارغرينا، هنا درت لا كونتيتي صغيره. شوفوا تخرج لكم ان بون كونتيتي. شوفوا لي باركات، شوفوا لي باركات هادو ما يطيحوا لكمش، اون سي جامي ولا خفتو يطيحوا لكم. كي تفاصونيوهم في لي مول تاعكم خلوهم يريحوا واحد 10 دقائق قبل ما تدخلوهم للفوغ. هذه هي. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم لا روسيت تاع اليوم. ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.